تجاوزنا الحصار بإرادة
شجعانا، فطرنا شجعانا، وإن غبنا جسدا فستظل أرواحنا تطاردهم، فستظل أرواحنا تطاردهم، فستظل أرواحنا تطاردهم. أنا الشهيدة التي لم تمت، أنا الشهيدة التي لم تمت، أنا اللعنة الأبدية التي ستلاحقكم، أنا اللعنة الأبدية التي ستلاحقكم. يا تجار الحروب، يا تجار الحروب، يا حخامات الذل والجبن، يا حخامات الذل والجبن. قال تعالى: ولا تقول لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون، بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. أصبح شلاله يمتد إلى تلك الرياض العطشة،
التي جفت بجفاف الصمت العربي، التي جفت بجفاف الصمت العربي. أبي داخل هذا الجبل، ألا الحرية تناديكم؟ ألا الحرية تناديكم؟ اعلموا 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 أن الحداد لن يحصر إرادة الأبطال الأسداد. اعلموا أن الحداد لن يحصر إرادة الأبطال الأسداد. هذا عماد وهذا جواد وذاك مراد، كلهم كلهم شبان استشهدوا في الميدان، كلهم شبان استشهدوا في الميدان في سبيل الحرية والعزة والكرامة. دمر هذا الحصار بداخلي منذ اليوم، منذ اليوم سأفتح مسافات الحدود للحرية للسلام، للحرية للسلام. جبنا. أيها الواقفون على أرصفة الزمن داخل الصمت العربي، تكلموا تكلموا ولو من دواخلكم، فذلك أضعف الإيمان، فذلك أضعف الإيمان. أنا الرصاصة النادمة، أنا الرصاصة النادمة، أنا الدائبة في صدر الطفلة رثة، في رأس محمد الضرة، أنا رمز جبن ابن آدم الصهيون. صرخت صرخت ترتمي ظلام الظلام، فشطروني الحزن ولو بدمعة تأسف، تحدث طنينا في فراغ إناء التكتم، في فراغ إناء التكتم. على الحق على الحق، على الحرية على الحرية، على السلام على السلام. أما فيما يخص التأليف فقد قام به الأستاذ
الإسلام. بالأسر هون وهون حلم السلام مش بالكلام، شوفوا دمع الصغار ومتخبي تحت الركب عم يبكي لك. والقتل هون وهون، شوفوا الطفولة والشمس، شوفوا دمع الصغار راح العدا بكرة وأمس، والصوت مش مسموع. حقي أعيش حلمي وحدة بحضن أمي، ما بدي موت ما بدي موت، أطفال وسط الموت تصرخ بعالي الصوت، دعنا بهادي الكون، شوفوا ردم البيوت بيبكوا بعالي الصوت والقتل هون وهون. كل موهبة جزاء رغم أنه لم يفي حقها، ولهذه المواهب التي قدمت هذه المسرحية نهدي بعض الشواهد التقديرية تقديرا منا لهم على أدائهم الرائع. فليتفضل الأستاذ أديب عبد الله لتوزيع الشهادات.